دونك غادي نشوفو لي فونكسيون نيميريك. نشوفو بالضبط لا بروبريتي دو ليغاليتي دي فونكسيون نيميريك. دونك حتى هاد الفقرة هادي ديجا شفناها ديفينيسيون. دونك شنو عندنا في لا ديفينيسيون؟ عندنا on dit que deux fonctions numériques f et g sont égaux, c'est seulement aussi vérifier les deux conditions suivantes. La condition A, f et g ont le même domaine de définition D. يعني خص يكون عندهم نفس مجموعة التعريف D. دونك بمعنى أن هاد مجموعة التعريف خصها تساوي d de f، يعني مجموعة التعريف de la fonction f خصها تساوي d de g مجموعة التعريف de la fonction g. La condition الثانية هي f de x كتساوي g de x لكل عنصر x من d. دونك pour tout x de d الصور كاملين يكونوا متساويين. دونك إلا تحققوا هاد جوج شروط كنقولوا بلي f هي إيكال g. دونك كنكتبوا f إيكال g بهاد الطريقة، أو كنكتبوا f de x إيكال g de x وكنضيفوا بلي كيل كو سوا x appartient à d، يعني جميع الأعداد x لي زيماج متساويين. دونك سي بون، هادي هي لا ديفينيسيون ديال ليغاليتي دو دو فونكسيون نيميريك. دونك نشوفو دي رومارك. كاين واحد الملاحظة، باش يكون شي دالة ولا باش يكون جوج دوال مختلفين يكفي تكون شي كونديسيون هاد الجوج ما كتحققش. بمعنى يكفي باش تكون عندهم مجموعة تعريف مختلفة و نلقاو غير صورة وحدة مختلفة. ماشي بالضرورة يكونوا بجوج باش نقولوا على f est différent de g. نعم هذه هي la remarque. Il suffit que l'un des deux conditions d'être absente pour vous dire que f est différent de g. Donc c'est bon. On passe à la suite des exemples. On a des exemples. On considère les deux fonctions suivantes de f et g définies par f de x. Il y a 2 facteurs de x moins 2 et facteur de x plus 1. Et g de x égale 2x carré moins 2x moins 4. Donc, les deux fonctions, on dit qu'ils sont égaux ou ils sont différents. Donc, montrons que f égale g. On va dire f كتساوي g. D'abord, on va voir l'égalité entre les ensembles de définition. Donc, en effet, on a f et g sont des fonctions polynomiales. f ou g sont des fonctions polynomiales. كنعرفوا لي فونكسيون بولينوميال سون ديفيني سور لونسومبل ار. دونك عندهم نفس مجموعة التعريف. ندوزو للشرط الثاني. دونك شنو هو هاد الشرط الثاني؟ اللي هي مثلا طرق من اف دو اكس، ياك نديرو النشر ديال هادشي اللي بين الاقواس. اون فا ديفلوبي اكس كاري بلس اكس موان 2 اكس موان 2. غادي نحسبو هادي اللي هي موان اكس، نعم هي عوضناها هنايا، ثم غادي نشرو هاد جوج، غادي نلقاو 2 اكس كاري موان 2 اكس موان 4. وهذه هي la fonction g. Donc f de x égale à g de x. Ceci est vérifié lorsque x appartient à R. Ça veut dire on a l'égalité pour toutes les réels x. Donc c'est bon, les deux fonctions f et g sont égaux. Donc on va voir notre exemple. Soit les deux fonctions f de x qui est égal à x carré plus x divisé par x et g de x est égal à x plus 1. Donc, غادي نشوفو واش هاد لي دو فونكسيون سون ايغو ولا سون ديفيرون. دابور غادي نديو بالدومين دو ديفينيسيون. نشوفو لو دومين دو ديفينيسيون ديال اف، راه واضح بلي ماخصش يكون اكس كيساوي صفر، و لو دومين دو ديفينيسيون ديال جي هي لا فونكسيون بولينوميال غادي يكون هي ار. دونك سي بون. شوفو لي فونكسيون اف et g sont différentes car d de f مزيان هي ار ايطوال، حتى خص يكون اكس ديفيرون دو زيرو، راه هنايا في المقام. d de g راه يكون بولينوم غادي يكون هو r. دونك f et g direct sont différents. حيت كافي واحد الشرط من دوك جوج الشروط اللي شفناهم في ليغاليتي ما غاديش يكون يتحقق باش نقولوا على f كتخالف g. دونك f est différent de g. نشوفوا ليكزومبل الاخر، ناخدو f de x اللي هي لا راسين كاري دو x كاري et g de x est égal à x. دونك هاد جوج دوال هادو عندهم نفس مجموعة التعريف، سو سون ديفيني سور r، ولكن مثلا لي زيماج ديال اف ديال لي نومبر نيجاتيف كيعطيونا لي نومبر بوزيتيف سولمون، كيعطينا الفالور ابسولو، و لي زيماج ديال لي نومبر نيجاتيف كيبقاو هما ليدونتيتي. هذا راه الا عوضنا هنا شي عدد كيرجعنا نفس العدد اللي كاين هنايا، كنسميو هاد لا فونكسيون
ليدونتيتي دونك دو ار. بالضبط يكفي واحد الحالة، ماشي بالضرورة نقلبو عليهم كاملين دوك لي زيماج واش مختلفين. هنا حددت واحد الحالة اللي هي اف دو موان زان، اللي حسبناها هنايا غادي نلقاو واحد، هي ناقص واحد أس اثنان هي واحد، الجذر ديال واحد هو واحد. إذا جي ولا اف دو موان زان إيكال ان، نحسبو جي دو موان زان غادي تكون موان زان. دونك سو سون ديفيرون، واحد ما كيساويش ناقص واحد. دونك سي هما لي زيكزامبل ديال في الأول شفنا ان فونكسيون ولا دو فونكسيون سون إيكو. في ليكزامبل الثاني شفنا دو فونكسيون سون ديفيرون حيت ما عندهمش نفس مجموعة التعريف. في الحالة الثالثة شفنا دو فونكسيون ديفيرون حيت لقينا على الأقل كاين واحد الصورة كتختلف، رغم أن